Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour mes amis, bonjour mes élèves, bonjour pour tous. Aujourd'hui, on explique le quatrième cours de la langue française avec votre chaîne français facile. On continue les nombres. النهارده إن شاء الله هنكمل الأرقام وهنعد كده الأرقام لنمبر من أول رقم 70 لحد رقم 1000. هرجع تاني من أول رقم 60. قلنا 60 60 60. طبعا في بداية الفيديو لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس كي يصلكم كل جديد. هنشرح كده من أول 60 60. قلنا 60 بنحط الرقم العادي اللي هو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ونقول كده 60 61. قلنا مع رقم واحد بنحط ايه؟ هنقول كده 60 60 اللي هو الايه دوت اللي هو معناه و مع 21 31 41 51 61 71. يبقى نقول كده 60. وبعد كده هنقول 62 زي ما قلنا الحصه اللي فاتت او الكور اللي فات 62 62 بنحط تيري. قلنا يعني تيري؟ قلنا شرطه 63 64 65 66 67 68 69. وبعد كده هنقول بعد 69 اللي هو 69 70. يعني ايه 70؟ 70. يبقى من اول 70 كده لحد رقم 100 يبقى الارقام مركبه، يعني 70 وال60 هنقول عليهم 60. يبقى نقول كده 70 60. طب و60 هنقول برضو عليها 60. طب هنفرق بينهم ازاي؟ هنفرق بينهم ان هنقول كده في 60 1 2 3 4 5 يبقى انا كده في الستينات. طيب لما نقول بقى من اول 10 يعني 10 زائد 60 هيديني 70. 10 و60 70 او 60 زائد 10 يبقى نقول كده 60 10 70. طب عايزين نقول 71 هنقول 71. طيب هنحط برضو مع 71 هنحط و يبقى نقول كده 71 71 71 يعني 71. يبقى نحط مع 71 كلمة و يبقى نقول 71. لكن هناك بنقول 60 اللي هو رقم 1 60 اللي هو رقم 61. هنا هنقول 71. طب 72 72 73 73 73 74 74. يبقى احنا كده بناخد من اول رقم 10 في السبعينات. يبقى الفرق بين ال60 وال70 هو هنقول 1 2 3 4 ولا نقول 11 12 13 14 15 وكده. يبقى لو حطينا من بعد 10 يبقى احنا في السبعينات. لو حطينا 1 2 3 الارقام العاديه يبقى هي الستينات، لان 60 و70 الاثنين 60. طب 75 هنقول كده 75 76. 76 76 76. 77 77 17 اللي هي 17 زائد 60 هتدينا 77. 78 78 زي ما قلنا قبل كده 18. طب لو شلنا 10 هنقول ايه 68 68 78 78. يبقى لو شلنا الدي دي هنقول ايه 68 68. لو زودنا الدي اللي هو الديس هتبقى 78 معناها 78. طيب وبعد كده هنقول 79 79 يبقى هنحط 19 جنب 60 هتدينا 79. يبقى 60 زائد 19 زي ما قلنا هنا 60 زائد 18 يبقى 78 78 79 79. بعد كده لما نخش على ال 80 هنقول 80. يبقى 80 معناها 80. 80 80 4 عشرينات يعني 4
في 20 هتدينا 80 80. بنحذف حرف الاس دوت اذا جه بعديه اي رقم، يبقى 80 بس هي اللي فيها اس، 4 عشرينات. اي رقم بعد كده 81 82 83 بنحذف الاس على طول، يبقى نقول كده 80 بالاس. طب 80 80 ما نحطش اي ما نحطش اي 81 و91 ما بحطش و معاهم، انا بحط و مع 21 31 41 51 61 71 81 لحد 71 بس. من اول 81 بنحذف الوا، فنقول كده 80. طيب 82 82 بيقولوا كده في 82 82 يبقى 80 4 عشرينات تدينا 80. هنحط 1 2 3 برضه نفس الكلام، يبقى نقول ايه كده 81 82 83 84 85 86 87 88 89 لحد 90. يبقى برضو ال 80 وال 90 هتبقى 80. 80 معناها 80. طب 90 معناها 90. يبقى الفرق هنقول 80 1 2 3 يبقى تمانينات، ولا 80 10 11 12 13 14 يبقى 80 10 90. طبعا برضو ما فيهاش اس، الاس اتفقنا بتيجي مع 80 بس. اي رقم بعد 80 بنحذف منها حرف الاس، لكن 80 ما فيهاش اس اصلا، يبقى 80 90. طب 91 80 11 يبقى 80 11 ما نحطش و، يبقى 81 91 ما نحطش و اللي هي ايه، وعندنا بنحط الو مع بقيه الواحد 21 31 زي ما قلنا. يبقى هنا 80 11 91 80 11 91. طيب 92 80 12 92 93 93 93 94 94 14 95 95 96 96 97 98 98 99 لحد ايه 99 99. يبقى احنا كده في التسعينات بنحط ايه 11 12 13 14 15 16 17 18 19 لحد 19. يبقى انا كده ايه قلت لحد 99. يبقى ال 80 وال 90 هما 80. لو حطينا 1 2 3 تمانينات، لو حطينا 10 11 12 13 14 يبقى كده في التسعينات. زيها زي ال 60 وال 70. ال 60 60 وال 70 برضو 60. يبقى عندنا 60 60. طب وعندنا ال 70 60 برضو. طب هنفرق ازاي؟ هنقول كده 60 اي يبقى 60 اي 60 اي 62 63 64 65 66 يبقى كده انا في ايه في الستينات. لكن في السبعينات 70 60 اي 11 60 اي 11 62 73 74 75 وهكذا. ده بالنسبه لل 60 وال 70 60 وال 80 وال 90 80. طيب بنوصل بقى لحد ايه 100. 100 يعني 100 100 رقم 100 100. طب عايزين نقول 200 نحط 2 قدام ال 100 يبقى 200. يبقى ال 200 عندنا 200 ال 200 200. طب ال 300 300 ال 300 300 ال 400 400 400 400. يبقى احنا بنقول 200 يبقى 200. طب وبعدين لما قلنا 300 300. طب عايزين نقول 400 400 يبقى 400 500 500. يبقى بنحط برضو من اول 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 400 معناها 400. وبعد كده 500 500 600 600 700 700 800 800 900 900. يعني لو عايزين نقول مثلا 900 هنقول 900. طيب وبرضه حرف الاس بيحذف اذا جه بعديه اي رقم. يبقى الاس بتكتب في رقم 100 مع 200 300 400 500 600 700 800 900.
ده كده بتكتب معانا. طب لو جه بعديها اي رقم، يعني لو عايزين مثلا نقول 220، هنقول 220 ازاي؟ هنقول كده 2 وبعد كده 100، يبقى نقول كده 2 وبعد كده 200، ونعمل برضو مسافة، ونعمل تشيري شرطة الاتنين صح، 200 وبعدين 20 20. يبقى نلاقي نفسينا ان احنا حذفنا حرف الاس. طيب عايزين نقول مثلا 861، هنقولها ازاي 861؟ هنقول كده 800 يبقى 800، يبقى ويت وبعد كده ال100 اللي هي 100 وبعد كده 61 هنكتب 60، والواحد ما ننساش ان انا بحط معاه و اللي هي واحد، يبقى نقول كده 861 دي 861 861 معناها 861. بنفس الطريقة بنكتب الأرقام عادي، يبقى بنقول عايزين نقول 500 يبقى نحط 5 وبعدين 100 يبقى 500. عايزين نقول 600 يبقى نقول 600. وهنا هنلاقي ان الاس اتحذفت، اذا جاءت بعديها اي رقم بنحذف حرف الايه؟ حرف الاس من كلمة 100. يبقى نقول تاني كده 100 بمعنى 100. عايزين نقول 200 هنقول 200، 300 300، 400 400، 500 600، 600 600، 700 700، 800 800 و900 900. تمام؟ وحرف الاس بيحذف اذا جه بعد 100 اي رقم، وبيجي بقى الرقم العادي اللي احنا اتعودنا عليه من 1 لحد رقم 99 بعد 200 او 300 او 400. الالف يعني ميل، ميل ميل الف ميل. طيب عايزين نقول 2000 هنقول 2000، 2000 2000. طيب عايزين نقول 3000 3000، وبنفس الطريقة بنكمل 4000 4000 5000 5000 6000 6000. طب الميل مش بكتب معاه حرف الايه؟ مش بكتب معاه حرف الاس. في الجمع ميل لا تجمع بإضافة حرف الاس. يبقى احنا جمعنا الاس في حاجتين اتنين، جمعنا الاس في 80 بنحط اس في نهايه الكلمه ونحذف الاس اذا جه بعديها اي رقم، وبنحط الاس مع رقم 100 اللي هو ال 200 او 300 او 400 في حاله الجمع، وبرضه بنحذف الاس اذا جه بعديه اي رقم. لكن الالف ما بنحطش حرف الاس، يبقى ما فيهاش حرف الاس. خلاص في الجمع لا ما بنضيفش حرف الاس، سواء قلنا 2000 3000 4000 يبقى 2000 3000 4000 5000 6000 7000 6000 وهكذا. زي ما بنقول ميل ميرسي ألف شكر، ميل ميرسي يبقى ميل معناها 1000. عند الجمع لا ما ينفعش، هنا ما ينفعش ان انا اضيف او لا تضاف حرف الاس عند الجمع كلمة ميل ما بنضيفش الاس. طيب المليون مليون مليون مليون، مليار مليار مليار، وهكذا. يبقى كده مليون ومليار مش بنستخدمهم اصلا عند الكتابة، اللي احنا مش بنشرح اصلا الماتيماتيك، احنا ما بنشرحش الماتيماتيك، احنا بنشرح بس ازاي نكتب الارقام في الحياة اليومية العادية بالنسبة لنا. طيب هنعمل بقى اكزرسيس كده ونحاول نحله مع بعض. اكزرسيس اكزرسيس écris les nombres suivants aux lettres. écris يعني نكتب les nombres الأرقام suivant التالية en lettres بالحروف. هنحاول نكتب كم رقم كده بالحروف زي ما اتعلمنا. لما نكتب 64 احنا هنا في الستينات، يبقى في الستينات بنكتب ايه؟ بنكتب كده 60 والأربعة هنكتب جنبها كاتر، ممكن نعمل شيري وممكن نعمل مسافة، يبقى 64 64. 64. طب 74 زي ما اتفقنا نيمرو بي
نيميرو بي 74. يبقى نكتب ايه 60 برضو، احنا قلنا 60 و70 60 عشان نوضح اكتر كده في الاكزرسيس. هنقول كده 60. يبقى نكتب جنبها ايه؟ هنكتب جنبها 14. 14 يبقى نقول كده 74. ايه الفرق بين ال 64 و 74؟ ان انا فوق كتبت في نيميرو كتبت 4، هنا في نيميرو بي كتبت 14. كتبت 14 يبقى هنا 60 زائد 14 74. هنا 60 وجنبها 4 64 64. لكن لما نجيب جنبها 14 تبقى 74. نيميرو سي exercice سي comme سي 89. هنقول ايه؟ ال 80 قلنا 80. 20 وبعد كده التسعة 9. 89 معناها 89 يبقى 4 عشرينات و9. طيب ال 99 هنكتب 80 برضو، احنا قلنا ال 80 وال 90 80. يبقى 4 بعد كده 20 هنشيل الاس عشان بعدها رقم، وبعدين 99 يبقى هنا نقول ايه 19. 80 10 9. 80 19. يبقى ايه الفرق بين 89 و 99 في اكزرسيس نيميرو سي والنيميرو دي؟ النقطة سي والنقطة دي. في النقطة سي قلنا 89 يبقى نقول كده 89. 89. طيب 99 99. هنا حطينا جنب ال 80 9 89 الرقم العادي، لكن هنا حطينا جنب ال 80 19. يبقى 19 زائد ال 80 هتدينا 99. يبقى كده دي رقم 99. اكزرسيس نيميرو 331 هنكتبها ازاي؟ كومون سيكري هنكتبها كده ال 300 300 يبقى 300 300 وبعد كده 300 يبقى دي كده 300. وبعد كده 31 هنكتب 30 وواحد 30 يبقى كده 331. 331 يبقى 331 هتدينا 331. هي بتتكتب كده بالترتيب 331. النيميرو اف 753 يبقى 700 وبعدين 53. احنا بنقول كده لما نقول 500 500 يبقى 5 وبعدين 100. 600 6 وبعدين 100. 700 7 يبقى نكتب كده 6 وبعد كده عندنا 100 يبقى 600 يبقى كده دي 700. فاضل 53 نكتبها ازاي؟ 53 يبقى انا كتبت كده 753 يبقى هنا 753. اكزرسيس جي 1999 يبقى نقول ايه 1000 يبقى 1000 هتتكتب ازاي؟ هنكتبها هنا عشان المكان. 1000 قلنا ميل بالترتيب. 900 يبقى ميل يعني 1000. 900 900 يبقى نكتب كده 9 وبعد كده 100 1900 يبقى انا كده كتبت 1900 1900. فاضل 99 يبقى نقول ايه 4 20 80
يبقى 80 كده، وفاضل 19 عشان تبقى 89. نقول ايه؟ 10 9. يبقى نقراها على بعضها 1999. 1999. يبقى جت ازاي؟ نقول مرة تانية 1000. 900 معناها 900. 1900 900. 80 80 19 19. هي اتقالت كده 1000. 900 900. 80 80 19 19. يبقى 1900. يبقى كده 1000. 900 900. 80 19 99. 1999. 1999. 1999. الرقم اللي بعد كده هو رقم 2020. طبعا ده رقم بسيط. 2020 هنكتب كده 2002. دو ايه؟ 2000. ما فيهاش اس. 2000 يعني 2020 يبقى لما نقول 2020 يبقى نقول كده 2020. 2020. 2020 2020. يبقى كده رقم نيميرو اش 2020 2020. في نهاية الفيديو لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس كي يصلكم كل جديد مع قناتكم المفضلة فرنسي فصيل. Au revoir.